السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساءكم جميل. تعرفوا أنه الشخير المستمر وعلى المدى البعيد يؤدي إلى انقطاع في التنفس أثناء النوم واستخدام الإنسان لفمه تعويضا عن التنفس، لأن الأنف منسد أو مجرى الأنف منسد، وبالتالي يؤدي إلى مشاكل صحية على المدى البعيد. تعرفوا هذا الشيء لأنه في هناك ناس كثير لا تؤمن بهذه المسألة الطبية أو الحقيقة الطبية. انسداد التنفس أثناء النوم يؤدي إلى نقص في الأكسجين على المدى البعيد، مما يؤدي إلى مشاكل صحية كثيرة، من ضمنها ارتفاع ضغط الدم، من ضمنها ارتفاع الضغط الشرياني الرئوي، ممكن تؤدي إلى سمح الله إلى مشاكل في الهرمونات وإفراز الهرمونات خصوصا عند الأطفال، وأيضا تؤدي إلى جلطات لا سمح الله في القلب أو جلطات في الدماغ، وتؤدي إلى اضطراب أيضا في إفرازات هرمون الأنسولين، وبالتالي قد تؤدي إلى مشاكل اضطرابات تشابه السكر أو السكر بحد ذاته. يا جماعة صدقوني، مشاكل الشخير مشاكل كبيرة جدا جدا جدا، أيضا تؤدي إلى النعاس المتكرر، تؤدي إلى فقدان السيطرة على التحكم في الذاكرة واسترجاع المعلومات، والأدهى والأمر من هذا الشيء قد تؤدي إلى حوادث سير. الأشخاص اللي يقودوا السيارات وهم عندهم نوبات النعاس تؤدي ممكن إلى حوادث سير، وسمعنا كثير وشاهدنا كثير من هذه الأحداث. أي إنسان يعرف إنسان شاخر بشكل واضح وشخير، يعني باين في معظم ليلاته اللي ينام فيها الأزواج، يعني إذا يعرفوا أحدهم الآخر، أو أي إنسان خصوصا في الأطفال، الشخير بوجه عام ظاهرة غير صحية تؤدي إلى مشاكل صحية على المدى البعيد. الله يرضى عليكم، خلونا ننتبه لهذا الموضوع ونتحاشى كثيرا من المشاكل. تعرفوا أن الأطفال اللي يكون عندهم شخير على المدى البعيد ممكن يتأثر حتى نمو الفك السفلي نتيجة لاستنشاق الهواء أو التنفس عن طريق الفم، ويؤدي عدم تطابق الأسنان وبروز الأسنان، التهابات متكررة في الحلق، وأيضا على سن البلوغ يكون في تقدم في الفك السفلي أو ارتجاع في الفك العلوي، ويصير هناك عدم التطابق، ونلجأ إلى عمليات التقويم الأسنان وعمليات تقويم الفك، مشاكل لا حصر لها. زد إلى ذلك عند الأطفال يؤدي إلى تشتت انتباه واضطرابات حركة وفرط في الحركة، ومشاكل يعني ما بودنا تحدث لأي ابن من الأبناء لكم أو لمن تحبون. فلذلك خلونا ننتبه لموضوع الشخير. وأنا قلت قبل كذا، الشخير ليس ظاهرة طبيعية، بل الشخير هو نداء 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 لوجود مشكلة لابد البحث عن سببها وعلاجها والتخلص منها بأقرب فرصة. في أمان الكريم.